صباح الخير، صباح النور، شحالكم؟ لاباس؟ ان شاء الله نهاركم مزيان واسعد الايام. Promotion ات عزيزه ديما عامله العرك والمعروك ومشاكل ما توفاش. عركة البارح على اللاندور الفرماج هذايا فيها promotion من 25 دينار ولا 12,750. عرك وتدافع الكل على خاطر هاللاندور. حصيل وحشمونا وعملونا العار على خاطر فرماج 48 كعبة. عرك ومعروك ودزان، هو أخطى الفرماج بركتي. هو نهار الأربعاء كي تصير ال promotion فما نساء تبدا تدافع قدام الماعون، يا بكتافة وبشنو تقول، أول مرة يشوفوا ماعون وأول مرة يشوفوا promotion في مواد غذائية. حصيلو شي دهش. أنا مشيت تفرجت اما ما نجمش نصور. شنو باش نصور؟ الواحد باش يصور التدافع والعرك والمعروك. جبت الكتالوج عزيزة كالعادة والعويد، قلت نصور ال promotion ات ونشوفوهم مع بعضنا، والواحد يبعد هكا على الايامات الاولى ومن بعد ياخو قضيته اللي يحب عليها على راحته. الواحد يتفرج على الكتالوج ويشوف شو يستحق وما يستحقش. فما promotion ات في الايامات الكل، كل نهار وال promotion المخصص تاعو. فما برشا حوايج مزيانه هوني البنات، فيما يخص الكوجينه واللي promotion ات، معناتها اللومج للصغار، في برشا حاجات مزيانه، حتى في les shampoings، في التون، في كل شيء، في كل شيء. حاصيلو انا ديما عندي هيك عادة والعوايد اني نجيب الكتالوج نقعد نتصفح فيه، نعمل ستيلو وورقة ونبدا عاد نخربش باش ناخو هذي، باش ناخو هذي، هذي نستحقها في الكوجينة، هذي لا باهية، هذي لا فيها promotion هايلة الواحد يستحق ياخوها. حتى كي تبدا راني مانيش حاجتي بيها معناتها، اما عندي برنامج باش نعملها وكي ناخوها بما اني لقيت فيها promotion ونحطها معناتها علاش لا. حاصيلو من غير ما نطول عليكم، هذا كتالوج اليوم وراهو كل نهار فيه promotion حتى لنهار الأحد، اخر promotion لنهار الاثنين الجاي. حاصيلو هاكا فيها كل شيء تحبوا عليه. نقول لكم مشاهدة طيبة ونخليكم مع الكتالوج.